العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. أي إنا أنزلنا هذا القرآن بلغة عربية. لماذا؟ لعلكم تعقلون معانيه وتفهمون ألفاظه وتدركون إنه كلام الخالق القوي القادر. يقول الشاعر عن هذه اللغة: لغة إذا وقعت على أسماعنا كانت له بردا على الأكباد، ستظل رابطة تؤلف بيننا، فهي الرجاء لناطق بالضاد. إخوتي الأفاضل، هذه اللغة تحتاج منا إلى أشياء كثيرة. إنها لغة القرآن كما تعرفون، لغة الحديث، لغة أهل الجنة، أو لغة الصالحين. لغة الصالحين. يقول عالم هندي، عالم من هند، يقول أن هذه اللغة لغة الأم لجميع المسلمين. لغة الأم لجميع المسلمين. ويستدل بآية قرآنية يقول الله سبحانه وتعالى: وأمهاته وأزواجه أمهاتكم وأزواجه أمهاتكم. فأمهاتنا من؟ زوجات النبي صلى الله عليه وسلم. وبما كان يتكلمن؟ باللغة العربية. فهذه اللغة لغة أمهاتنا، فهذه لغة الأم، فلا بد أن نتكلم بهذه اللغة ليل نهار.